السلام عليكم اخواتي الكريمات. كما وعدتكم من قبل الصدر اللي كنت حطيته في القناة، اليوم نطبقه معكم ان شاء الله ينال اعجابكم. بدأت بسلسلة فيها 18 غرزة سلسلة 18، ثم نقلب العمل، نذهب الى الغرزة نقلب العمل في الغرزة الخامسة. نعمل عمود بلفة، ثم العمود الثاني بلفة في نفس الغرزة، ثم نعمل غرزة سلسلة، ثم في الغرزة الموالية نعمل غرزتين عمود بلفة، ثم نعمل غرزة سلسلة، ثم في الغرزة الثانية نعمل غرزتين عمود بلفة. وهكذا حتى نتحصل على هكذا. ثم نقلب العمل ونعمل 5 غرز، لا بالعمود 5 غرز سلسلة شفاء، ثم نعمل عمود ثم نعمل عمود بلفة فوق كل عمود فوق كل عمود هكذا. ثم عندما نصل إلى الصدفة نعمل غرزة الصدفة مرة أخرى فوق الصدفة الأولى، عمودين بلفة، ثم غرزة سلسلة، ثم أيضا عمودين بلفة، ثم نعمل غرزتي سلسلة، ثم في طرف الصدفة ندخل الكروشيه ونعمل 3 أعمدة بلفة في الحافة هكذا هكذا. ثم نقلب العمل، نصعد ب3 غرز ونعمل عمود بلفة في نفس الغرزة، ثم عمود بلفة فوق العمود الأوسط، ثم عمود بلفتين فوق عمود الحافة مرة أخرى، نتحصل على 5 أعمدة بلفة. ثم نعمل غرزتين سلسلة، ثم نعود إلى الصدفة ونعمل غرزتين عمود بلفة، ثم غرزة سلسلة، ثم غرزتي عمود بلفة، ثم مجددا نعمل غرزتين سلسلة وغرزة عمود بلفة فوق كل عمود من الصف السابق، وهكذا نبقى نعمل تزايد فوق أعمدة الحافة 3 ثم 5 ثم 5 ثم 7 ف9 ف11 في هذه الناحية. نكمل العمل مع بعض.
هكذا، ثم غرزتين بسلسلة، ثم فوق ال5 أعمدة نعمل الآن 7 أعمدة بعمود زائد فوق في الحافة من الجهتين. هكذا الآن معنا 3 4 5 6 7 8 9. نكمل العمل هكذا الآن معنا 3 4 5 6 7 8 9. نكمل العمل أرجو أن يكون العمل مفهوم. هكذا نصل إلى الصف الأخير. الآن نعمل 11 عمودا. نقلب العمل الآن. نعمل 5 أعمدة سلسلة، 5 غرز سلسلة عفوا، ثم عمود بلفتين. نترك هنا غرزتين ونعمل هنا عمود بلفتين. نقلب العمل الآن. نعمل 5 أعمدة سلسلة، 5 غرز سلسلة عفوا، ثم عمود بلفتين. نترك هنا غرزتين ونعمل هنا عمود بلفتين. قلت نعمل عمود بلفتين.
وعمود بلفتين أيضا في الغرزة الموالية، ثم 3 ثم عمود بلفتين، ثم أيضا 3 غرز سلسلة، هكذا تحصل على هذا الشكل 3 غرز سلسلة. ثم نعود إلى الصدفة ونعمل كما تعودنا، عمودين بلفة ثم غرزة سلسلة ثم عمودين بلفة ثم غرزتي سلسلة وعمود بلفة، غرزتي سلسلة وعمود بلفة. هكذا نقلب العمود 5 غرز سلسلة ثم نعود بعمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، غرزتي عمود بلفة، ثم سلسلة وغرزتي عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، غرزتي عمود بلفة، ثم سلسلة وغرزتي عمود بلفة. ثم هنا انتبهي سيدتي